عند سو يفلقون ياكل رتبة درجة بنورو لا يستغني عن الاستغفار كاستغفار مبقاقات ميبال نغير اندلله لرسول عليه الصلاة والسلام الله كازاچو إنيا من باب أولى لزان رسول عليه الصلاة والسلام والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة صلاة جزي بقى استغفر الله استغفار رجال وارو حتى متو جزي عندنا صحابوچم بعند مجلس كمتو بلاي قطرلاچو نبر ربي اغفر لي وتوب علي يلو نبر እነዚህ አንቢያዎች አላህ እንደዚህ የሚፈሩ ቅርብሞች እንደዚህ استغفار የሚያበዙ ከሆነ فكيف نحن በወንጀል ተጠምደን ከኋላ ከፊታችን በአይናችን በጆሮአችን በወለመናችን በወንጀል ተውጠን وكيف لا نستغفر وكيف لا نتوب ابو سو بزي ورلا رمضان شهر المغفرة يمغفرة ورنا وانجلاكن الله جل وعلا يمياتبت ورنا مغفرة من ناقنيبت ورنا يا الله مرتن رسول عليه الصلاة والسلام من لالو من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رمضان بالله أمنه بالله وحدانية أمنه احتساب أدرقوك الله أجري ستنيال بالواسبو يصوم سو ما تون دمو يسجد سو وكذلك ليلة القدر أن يقوم سو بعبادة الله جل وعلا يألفون وانجلي مرلتها لله ورسول عليه الصلاة والسلام سلزي هي مغفرة ور استغفار لنا بزاي قبل بزي ور لاي الاستغفار طلب المغفرة وستر الذنوب وانجلاكن ندبك لن الله جل وعلا نتولن الله نمطيقنا هلاكن دمو انفلقالن الله جل وعلا وانجلاكن ندبك لن نتولن مالتنا لمن كم بكننا من نعطفه يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم من أنت باروتشوي بكنن بماتم تونجل الله تساسات الله حرام سر الله استغفار طيقون مرتان طيقون توبة تدرقوا امراتشو الله بلوان أنسوا كونجل استغفار ما بزات توبة ما درق كمجمرة مياسفلقوا وانجل المامن نو إني وانجل نياني إني مقصر نين إني أساطاري نين بالله شريعة لا دين لاي قدلة اللبين إن كان اللبين بلن مامن نو إيه تلقوا يتوبة مرنا اعتراف بالذنب الله فيت يا الله بر لاي موادك لباتشن نعم أساطاري مهناتشن شعور ما درك يمجمرة وانجلاتشن مامن نو اعتراف بالذنب هي مجمرة يتوبة استغفار برنا الله جل وعلا من الآن وآخرون اعترفوا بذنوبهم كفيلوچو دمو كرسول عليه الصلاة والسلام كجهاد يقروا سوج كفيلوچو منافق هنا يقروت كفيلوچو دمو منافق سايونو قرتول كجهاد طفاتنو كجهاد مقرث وآخرون اعترفوا بذنوبهم قد وانجلاتشو آمنوا خلطوا عملا صالحا ملكام سران كلاكلوا وآخر سيئة ككفوز راقا ملكام سرا استغفارنا توبتنا ندامانا مصصتنا ليلة ودمو سيئة كجهاد مقرتونا إن يسوج الله من علاجه عسى الله أن يتوب عليهم الله لتوبة باتشو استغفر مغفرة لستاتشو يرقتنا إن الله غفور رحيم الشاهد مجمريا طفاتاتنا مامن هي تلقوا يتوبة توبة راسه مغفران وراسه لذلك الرسول عليه الصلاة والسلام سجد الاستغفار طواتنا ماتا كمبال وأذكر وست اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي وانجلينا من اللو بني لا يوالكه النعمة باتك علي أو قال له بلو اللهم لمن تلقوا السيد الاستغفار تبالونا وانجل مامن تفاتن يموناتشن مامن لذلك عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه من الآن ظلوم لنفسي غير أني مسلم أصلي صلاتي كلها وأصوم أني راس بداي نياله غير مسلم نياله صلاتين باب سجدالو اصوم له ماله سلازي هي استغفار مدرك
ወንጀልን ማመን نعم يدعو الأنبياء ينبياتوش من قدنو ينبياتوش تلالك أنبياوش فترة ألم الله يملكوا بت استغفار لمسا لأباتاችን آدم እናታችንም ሐዋ عليهم السلام ያችን እንጨት ወይ ደግሞ ቅጠል በበሉ ሰዓት በሸይጣን ተሳስተው በሰሩ ሰዓት ወዲያውኑ استغفار አደረጉ ወንጀላቸውን አመኑ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ጌታችን ሆይ እኛ ራሳችን በደልናል اعترفوا بذنوبهم أوقوا الله جل وعلا مغفرا طيق والله ما راجع وتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم الله جل وعلا توبة ستة وتقبله توبة رقباته الله جل وعلا وهكذا نبي الله نوح عليه السلام رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا جيتا يوي مارين مغفرة طيقة አጠቃላይ ለአባት ለእናቱም ጠየቀ መስጊድ ለገባ ለቤት ለገባ መስጊድ ለገባ ማንኛው ሙእሚን ማረው አለ ለራሳችንም ብቻ ሳይሆን ለወላጆቻችን በህይወትም ቢኖሩም ቢሞቱም ዱዓ ማድረግ استغفار ያስፈልጋል وهكذا نبي الله إبراهيم خليل الرحمن يتوحد أبات إمام الحنفاء ومع ذلك يستغفر ربه رب اغفر لي وهب لي رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب جيت ايوه ماري لا ولاجوچ ماراچو لا مانيوچم يحسابو يمرمرو كن ماراچو ولو دعاء درجه وهكذا نبي موسى عليه السلام افضل نبي بني اسرائيل يان سويه بستت بقدلو ساعات وداونو اعترف واستغفر رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له يا ربي راسي بدلكوኝ አጥፍቻለሁ ማረኝ ወደው الله ማረው ብቻ استغفار አድርግ አንተ ተውበት አድርግ نعم فلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه حتى كفاروችን الله جل وعلا ያናገር ለምንድነው ተውበት የማያደርጉት لمندنو قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر له ما قد سلف بلاچو توبت ካደረጉ استغفار ካረጋችሁ ያለፈው ሁሉ ወንጀል الله ይተወጅላችኋል إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات الله جل وعلا مغفرة سفينه إن ربك واسع المغفرة أنت جيت رحمته እጅግ ሰፊ ነው አንተ ብቻ ተዋደቅ وهكذا نبي الله داود فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب لا الله جل وعلا استغفار درجة ركوع درجة ودك إلى الله توبت وهكذا لجو من دزاو رب اغفر لي وهب لي ملكا جيتا يوي كسلطان بفيت مغفرة نتيجة يا ربي مهرج نقصنا نستج كريبوها لمن مسمى ستون نقصنا ينسو دمو ألقى نبي محمد سيد الأنبياء والمرسلين الله سيعزاته فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك اوك كسوب استقر بحق من ملك أملاك عالم نور اوك لسراهم لونجلهم مرة طيك الله جل وعلا يعزاته ساتشون الله كمر واتشوال يمجمرونم يممتاونم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ومع ذلك كان يستغفر الله واستغفر الله إلى جوال الله جل وعلا رسول عليه الصلاة والسلام إيه الأمة منه تمرت عند سوء يفلقون يأكل رتبة درجة بنوره لا يستغني عن الاستغفار كاستغفار مبقاقات يبان نغير እንደሌለው ለረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አላህ ካዘዛቸው እኛ من باب اولى ለዛኑ ረሱል አለይሂ ራሳቸው والله اني لاستغفر الله واتوب اليه في اليوم اكثر من 70 مره ሰባ ጊዜ በቀን استغفار አደርጋለሁ አሉ حتى 100 ጊዜ አንዳንድ ሰሃቦችም በአንድ መጅሊስ ከ100 በላይ ይቆጥርላቸው ነበር رب اغفر لي وتب علي ይሉ ነበር እነዚህ አንቢያዎች አላህ እንደዚህ የሚፈሩ
ቅርብሞች እንደዚህ استغفار የሚያበዙ ከሆነ فكيف نحن በወንጀል ተጠምደን ከኋላ ከፊታችን በአይናችን በጆሮአችን በወለመናችን በወንጀል ተውጠን وكيف لا نستغفر وكيف لا نتوب أبو بزي ورلاي هي مغفرة ورلاي رمضان شهر المغفرة شهر الرحمة لمن دون الله رحمة ما نطيقه مغفرة أني سو استغفار دمو كادر بزيون فريوش ياغنيان يمجمرا وانجل يسرزلتال يسر وانجل استغفار كادر توبة كادر يتفالتال نعم والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله إن الزا فاحشة كفوا بسروا ساعات راساتشو ببدلوا ساعات الله سيستاوسوا استغفار كادرقوا ما أنه الله يمراتشوال واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله كالله ما أنه دمو وانجل الممرال يلم ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون باوكوت ياوكو وانجل عيزوترون يستغفرون أولئك جزاؤهم مغفرة أن يسوج من داتشو يا الله مرت بقنا صفنا يا الله جنة مقباتنا نعم وهكذا استغفار الرقسو حتى الله جل وعلا نعمة لا نعمة هيل لا هيل يستاتشوال ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزيدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين وانجلاتشو لا ينداز وتروا مجرم داتو توبة درقو قدر رقاتشو هايلي ستاتشوال نعمة لا نعمة زنا بركة مطل فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويزيدكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا نعم بلا راسون دائمتا عندي سو وانجل سيسارا بلا لما تأبت شلال يا بلا دائمتا استغفار يسألقال الله جل وعلا بالإلال وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم أنت ما هكلاتشو إياه أن الله يكتاتشهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون ሁለት ዋስትና ነበራቸው በረሱል ዘመን አንደኛ ቅጣት እንዳይመጣ ማን ረሱል ማከላቸው ይኖራል ረሱል ከሞተ በኋላ استغفار ቀረ استغفار ጠፋ ማለት هلاك ይመጣል የአላህ ውዴታም ለማግኘት ትልቅ ምክንያት ነው استغفار واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود ጌታችሁ ይወዳቸዋል ያዝንላቸዋል ስለዚህ استغفار سبب من أسباب دخول الجنة طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا بلوان نبي محمد عليه الصلاة والسلام حتى سولج كموت بوهلا لجوچو لأباتو تشاچو استغفار بميارقوت راسو سولج درجة ستوال إن الرجل لترفع درجته في الجنة جنة لا كف درجة ستوال النسب من الال يا ربي كي تامتكينو هين درجة من البلال باستغفار ولدك لك الشاهد استغفار ما وجدت اللبن بزي بتكبروا رمضان الله جل وعلا وانجلاتشون مرولاتشو بجنة كمي دس صوت الله جل وعلا سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك